صباح الفل والحلاوه، اهلا وسهلا بحضراتكم في حلقه جديده من برنامجكم مطبخ لايف على النايل لايف. النهارده ان شاء الله معاكم شيف رضا بالسعود على الهوا في حلقه كده، يا رب تكون سهله وجميله ومميزه وخفيفه. خلونا بس نصبح على زمايلنا في البرنامج هنا كده، وعلى مخرجنا وعلى كل متابعينا ومشاهدينا الكرام. طبعا الحلقه بتاعتنا النهارده ان شاء الله فيها وصفتين، والوصفتين سهلين جدا. معانا شوربه عدس بالسبانخ، ومعانا فتة دجاج بالقرفه. الوصفتين مختلفين شويه. شوربه المنيو على الشاشه زي ما احنا شايفين اهو، شوربه العدس هنعملها بالسبانخ، وهنعمل فتة الدجاج بالقرفه. بالنسبه لشوربه العدس دي، هي مش شوربه العدس التقليديه العاديه، احنا هنعملها بالعدس اللي هو اللي هو الاسود، اللي هو البني ابو جبه، العدس ابو جبه العادي. تمام، عشان هي مش هتعمل بالعدس التاني، لان احنا مش هنضربها في خلاط والكلام ده، احنا هناكلها كده مع الايه، مع السبانخ، وهنديها بطاطس وكده. خلونا اول حاجه انا عايز ابدا اشغل معايا هنا. انا حاطط هنا بيون بيغلي على النار. تمام، البيون ده بيكون فيه حاجه اسمها بوكيه جرنيه. البوكيه جرنيه ده بيبقى بصل، جزر، كرفس، كرات، ورق لورا، حبهان، الحاجات اللي هي المجموعه العطريه دي. بحطها في حاجه زي كده، في كيس زي كده. تمام، بحيث اما احب اشيلها. تمام، وفي نفس الميه دي بقى هبدا انزل الفراخ اللي انا ايه هحطها في الفته، احطها تتسلق على طول في قلب الميه معايا اهي. تمام، منها يبقى بيون للفراخ للرز اللي انا هعمله، وفي نفس الوقت يبقى ايه البيون ده اللي انا هسقي بالفراخ، وابقى سلقت فيه الفراخ في نفس التوقيت يعني. تمام، يبقى احنا معانا كده خلاص اهو المجموعه العطريه ديت في قلب البيون اهي على النار، والفراخ هتنزل تستوي وتحول لنا الميه دي لبيون. في خلال التوقيت ده هبدا انا بقى ايه اشغل الرز بتاعي علشان يلحق يستوي معايا. اول حاجه معانا هنا بسم الله الرحمن الرحيم، معانا هنا ايه حلايه على النار. ماشي، ممكن ننزل مقادير فتة الدجاج دلوقتي عشان انا ايه هبدا بالرز والفراخ كده كده. معانا على الشاشه المقادير يا جماعه زي ما احنا شايفين. معانا صدور فراخ هنسلقها طبعا، معانا خبز ابيض ده محمر هنحطه في الاخر، معانا رز ابيض مصري وبصل مكرمل، ومعانا قرفه بودر ومكعب زبده وثوم مفروم وملح وفلفل. الجرنش بتاعنا ان شاء الله هيكون عباره عن مكسرات بقى وحبوب رمان وبقدونس. الصوص اللي هنحطه على الفته هيبقى زبادي وطحينه وثوم مفروم وعصير ليمون وشوربه دجاج، شوربه من اللي احنا هنعمل بها نسلق فيها الفراخ دي، وملح وفلفل. دي كده مكونات الوصفه بتاعتنا. خلونا نبتدي يلا. انا هنا حطيت الطاسه على النار اهي، هبدا بقى انزل ايه مكعب زبده حلو كده سنه زيت زيتون. تمام يا جماعه اهو. كتير يا استاذه شويه؟ حاضر نشيل. لا هو مش كتير يعني، على حجم الرز ممكن ما يبقاش كتير، بس انا هزود تاني. تمام يا جماعه، يبقى احنا دلوقتي حطينا زبده، نحط معاها ايه سنه زيت صغيره اهو. هنخف الزبده عشان لو حبينا نزود ماشي. خلاص يبقى ماشي بقى كميه الرز كلها، ممكن نعمل نص كميه الرز بس عشان ايه الحله بتاعتنا مش كتيره اهو. انا كده حطيت ايه زبده في الحله بتاعتي اللي هعمل فيها الرز، وحطيت معاها سنه زيت كده بحيث عشان الرز بس بتاعي ايه يكون فيه ماده دهنيه كويسه كده عشان ما يتحرقش معايا. وهبدا انزل بالرز بتاعي، رز مصري عادي خالص. تمام، حابين نغسله وننقعه مفيش مشكله، حابين نشتغل بيه مباشره كده برده مفيش مشكله. تمام اهو. انا هحط الكيلو كله خلاص اهو. يبقى انا كده معايا كيلو رز كامل اهو. حطيت ماده دهنيه ونزلت بالرز بتاعي اهو، وهبدا اقلب زي ما احنا شايفين كده اهو على النار. اهو معايا بقى ايه حته بصله كده، نص بصلايه سليمه احطها في الرز زي ما هي كده سليمه اهي، وانا شغال زي ما انا كده. تمام، يبقى انا كده ايه الرز بتاعي على النار، وهبدا اعمله الايه طريقه التحمير دي على بس ما البيون يغلي شويه معايا اهو يا جماعه. بصوا يبقى انا حطيت في الاول خالص، حطيت حله على النار، في الحله دي حطيت مكعب زبده، ومع مكعب الزبده ده حطيت شويه زيت كده، زيت ذره عادي خالص. تمام، وبدات نزلت بالرز بتاعي بقلب، وبحط ايه بصلايه نصين كده. تمام، تدي معايا فليفر. وانا هنا في الرز بقى مش هحط الحبهان ورق اللورا والحاجات دي، على اساس ان انا عامل الكلام ده كله في البيون. تمام، في ناس ما بتحبش الحبهان في الرز والورق اللورا تقعد تشيله الكلام ده، لا انا عامله زي بوكيه كده في الميه، فهو الفليفر بتاعه كله هينزل في البيون بتاعنا. تمام، بصوا كده ريحته عطريه وجميله جدا. تمام، بس هو الحبهان كتير شويه مش مشكله. تمام اهو، نبدا نقلب كويس كده
بحيث يبقى الرز بتاعي ايه مفيش فيه اي حاجه غير البصل ده، ممكن اشيله مفيش مشكله، او يتاكل مع الرز عادي خالص يعني. اهو اديله بس تسخينه كده في الاول. الطريقه اللي بتخلي الرز ينجح يا جماعه ما يعجنش او ما يبصش، تمام؟ اول حاجه ان انا احط الماده الدهنيه كويس في الرز، تمام، في الطاسه بتاعتي في الاول، وابدا اسخن الرز كويس قوي. يعني انا لازم مش احمره خالص، بس يسخن لدرجه ان انا لما اجي امسكه كده تحس ان هو خلاص ما اقدرش استحمل السخونه بتاعته، والبيون يكون بيغلي، ونعمل الصدمه دول الاثنين مع بعض، الحبايه بتكبر وبتبقى عمرها ما بتعجن ابدا. تمام اهو. يبقى انا كده ايه خلاص بقلب كويس. تمام. هزود بس حته زبده كده معلش اهي صغيره، حته صغيره، حته صغيره خالص يا استاذ. تمام يا جماعه زي ما احنا شايفين كده. واقلب الرز بتاعي كويس. انا لازم افضل اقلبه باستمرار، على اساس ان انا لو ما قلبتش هيبدا يلون، وانا مش عايزه يلون لان انا ما بحمرش، انا بس بسخنه كويس علشان اعمله الصدمه اللي هي ايه بتبقى البيون مع الرز مباشره دي، تمام، عشان الرزيه تكبر زي ما قلت لكم وتستوي بسرعه. ده رز ابيض عادي خالص يا جماعه، مش محطوط له اي اضافات اهو. هو كل الموضوع بس مكعب زبده وشويه زيت عليه وبنقلب اهو يا جماعه. بصوا مش الطريقه العاديه بقى، الرز لما بيتعمل بالطريقه ان انا احط الرز كده ايه اغسله واقوم حاطه في الحله واحط عليه الميه بتاعته والملح وكده وحته زبده واسيبه يستوي كده على النار، الطريقه دي ما بتبقاش قوي، الرزايه ما بتطلعش كده مفلفله كده وكبيره ومفصوله عن بعضها كده، فخلونا نشتغل بالطريقه ديت افضل. تمام، ان انا اسخنه كويس بالشكل ده كده كاني هحمره بالظبط كده اهو، يسخن اول ما لونه يبيض كده ويبدا يعمل صوت في الحله بتاعتي، يبقى انا كده الرز بتاعي ايه جاهز خلاص. والبيون كده كده بيغلى على النار اهو. نقلب كويس. ده الرز بتاعي الفته العادي خالص، تمام. وانا عندي الصدور كده كده بتستوي على النار اهي بتتسلق. اول بس ما تبدا تغلي كده ايه بيظهر ريم صغير كده عندنا، اول ما بنحط الفراخ بنبدا نشيله طبعا، عشان ديت الايه الزفاره البسيطه اللي بتبقى في الفراخ اللي هي الماده الزفره دي اهي بتتشال. تمام كده اهي. انا عندي الميه خلاص بدات تغلي والرز سخن اهو خلاص اهو يا جماعه. كده الرز خلاص سخن اهو، والبيون بتاعي بقى جاهز. انا لسه ما حطيتش اي توابل خالص. التوابل اللي انا هحطها والرز معايا كده زي ما هو كده، هديله بقى شويه ملح اهو، وشويه مرق الدجاج، مكعب كده مرق الدجاج او مرق الدجاج بودر، تمام، وشويه ملح. ده كده التتبيل بتاع الرز بتاعي اهو. بدأ يسخن اهوت ولونه يبيض كده يفتح ويفكك من بعضه خالص. البيون بدأ يغلى اهو. تمام. دي اول خطوه عشان الرز بس يستوي براحته، وبعدين احنا نكمل بقى في ايه نعمل الفته بتاعتنا براحتنا ونعمل الصوص بتاعها. والشوربه كده كده مش تاخد مننا وقت لان الحمص اوريدي مسلوق، فهي ايه مش تاخد وقت خالص يعني. اهو ده كده الرز بتاعي واخد الماده الدهنيه بتاعته كويس، سخن كويس قوي. هبدا بقى ايه وتبلته خلاص بمرقه الدجاج والملح، هبدا اديله الايه البيون بتاعه ونسيبه بقى ايه يستوي على النار. ده كده الرز بتاعه. بصوا بقى بيحصل ايه، شايفين البابلز دي اهو، دي لما بتحصل الصدمه اللي بتحصل من الميه للرز دي مباشره عشان ده سخن وده سخن، تلاقوا الحبايه بتنطر كده تلاقيها كبرت، وايه ان شاء الله الرز ما يعجنش معانا مثلا ويبقى مظبوط وطعمه يكون افضل يعني اهو. نبدا نقلب كده. تمام اهو. هنديله الميه بتاعته كلها ونسيبه اهو يا جماعه. ده كده الرز بتاعي على النار اهو، وانا هنا عندي الايه الفراخ بتاعتي. عايز اطلع بقى الفراخ دي وابدا بقى ايه اجهزها كده. فلتها هي اتسلقت اهي خلاص، تمام، تاخد بس غلوه كده بسيطه.
وخلال الغلوه دي انا ايه هطلعها. عايز اشيل بس البوكيه ده عشان هي تغلي براحتها كده بسرعه، واول ما تغلي نبدا نطلعها ونفككها ايه على طول. الرز خلاص اهو. الرز يستوي على النار براحته، تمام، على ما احنا نبدا نطلع الفراخ بتاعتنا علشان نبدا ايه نفلتها. معايا هنا مثلا طبق زي كده، ارفع دي هنا كده، ومعايا شويه زيت هحطهم على الايه البوتاجاز يسخنوا عشان اقلي فيهم العيش بتاع الفته اهم. وانا هنا كده ايه هبدا اشغل الفراخ بتاعتي اهي. مايل لك الطاسه دي تمام يا جماعه. بصوا انا معايا الفراخ اهي، بقى هبدا ايه افككها كده صغيره حتت كده باي شوكه عندي اهي وافلتها كده، تمام. هي كده كده لسه هتتسوى على النار بقى ما تقلقيش اهي يا جماعه. بصوا تاخد بقى قرفه وبتاع وكده ايه وهتكمل سوا يعني، بس هي استوت اهي يا جماعه، تمام. ممكن نقطعها مكعبات زي ما قلت لكم او نفلتها بالشكل ده كده، تبقى نظام فلايت فلايت شرايح كده، ودي بتكون افضل كاننا بنعمل شركسيه كده زي الشركسيه بالظبط اهي. بصوا تمام. الكميه كلها دي صدور عاديه خالص طبعا اهي. بصوا والرز كده كده ايه ياخد بس الغلوه الاولى ديت على النار وبعدين نوطي عليه اهو. ما تقلقوش لو لسه ما جابتش سوا قوي عادي، كده كده انا هلفها في طاسه مع القرفه وكده فهتكمل سوا يعني. اقلب بس الرز كده تقليبه. بصوا يا جماعه ده شكل الرز اهو. قبل ما بنوطي عليه اول حاجه بنوصله ل 50% من السوا، تمام. لو احنا في نوع رز بياخد ميه كتير وفي نوع رز ما بياخدش ميه كتير. طب احنا هنعرف المعلومه دي ازاي؟ طبعا هنعمل ايه بقى، هنقلب الرز لحد ما نوصله لنسبه 50% سوا، يبقى بالشكل ده كده، تمام. بحيث الميه اللي هحطها له ما تبقاش كتير تكمل بقيه السوا بتاعه. يعني انا هبدا انزل عليه بشويه بيون تاني اهو اهو، واديله تقليبه كده. بس دي كده تقريبا ايه نسبه الميه اللي هتسوي الرز، تمام. اهو يا جماعه اقلب كده تقليبه، تمام. انا هدي بقى النار عليه شويه اهو. كمان سنه بيون صغيره كده، واسيبه بقى ايه على النار خلاص كده. نغطيه بقى ونسيبه يكمل السوا بتاعه. يبقى ده كده الرز بتاعنا خلاص، انا كده كده وطيت عليه النار وسبته. كمل بقى الفراخ بتاعتي خلاص اهي. الصدر الاخير ده معايا اهو، تمام اهو يا جماعه. يبقى انا كده فلت الفراخ اهي معايا، تمام اهي بالشكل ده كده. قطعتها شرايح شرايح، وممكن زي ما قلت لكم اقطعها بالسكينه عادي مفيش اي مشكله يعني، تمام اهي بالشكل الجميل ده كده. دي كده الفراخ بتاعتي جاهزه اهي، تمام. معايا هنا الزيت طبعا على النار. الزيت ده اخليه يسخن كويس عشان اشغل فيه العيش، اقلي فيه العيش بتاع الفته اهو. الزيت هيسخن. معانا هنا عيش اهو، ده عيش ابيض عادي خالص، تمام. طب هقطع بس العيش طيب، ماشي اوكي. بصوا يا جماعه اقطع بس العيش ايه مكعبات كده صغيره اهو عشان اقليه بس انا براحتي اهو.
اهو يا جماعه، والفها كده اهو. كده العيش بتاعنا ايه، بيتقطع مكعبات بالشكل ده كده، اللي هو بتاع الفته العادي يعني. في طريقتين بقى الموضوع العيش ده، الناس اللي ما بتحبش العيش ده يتقلي في الزيت وكده، تمام اهو. ده التقطيعه بتاعت العيش العاديه. انا هنا معايا طريقتين. الطريقه الاولى ان انا ممكن اقليه في زيت، يكون عندي زيت زي كده على النار اقليه فيها. الطريقه الثانيه ان انا اديله زيت بتوم، توم مفروم عادي خالص، واحط عليه شويه زيت كده وشويه توابل ملح وفلفل مثلا، واقلبه كويس وادخله الفرن، وكل شويه اطلعه اقلبه شويه تمام يتحمص. ودي بالطريقه دي بيكون افضل طبعا. بس انا النهارده ايه، عشان وقتي وكده، ايه هقليه في الزيت على طول كده. الطريقه دي شغال والطريقه دي شغال يعني، تمام. ده كده نظام العيش اهو. اقطع بس بقيه الكميه دي. تمام يا جماعه. عيش ابيض عادي، ممكن نعمله بالعيش البلدي مفيش مشكله، ممكن نعمله بالعيش اللي هو الرقاق ده، العيش التورتيلا، اي نوع عيش بيشتغل تمام. بس هو طبعا ده في الاصل يعني، وده دايما المتوفر، فبيكون ايه افضل يعني العيش ده اهو. انا كده العيش بتاعي جاهز اهو خلاص. يلا. ده كده العيش يا جماعه بتاعنا جاهز، هيبقى واقف على القلي. بس انا كده خلاص الرز بتاعي على النار، وطيت عليه النار اهوت، الزيت جاهز عشان اقلي فيه العيش، والفراخ اتسلقت واتفلتت بالشكل ده. خلونا نطلع لفاصل ونرجع نكمل مع حضراتكم الشوربه ونقفل الفرن. اهلا بيكم مره تانية في مطبخ لايف. زي ما سيبناكم بقى خلاص، الرز بتاعنا بيستوي على النار، الفراخ احنا مفلتينها ومجهزينها، ده العيش بتاعنا قطعناه بنقليه اهوت تمام. زي ما احنا شايفين العيش بتاع الفته العادي بيتحمر عادي خالص اهو، تمام اهو. اول ما ياخد اللون اللي احنا عايزينه هنرفعه على طول من الزيت. وزي ما قلت لكم ممكن بالطريقه الثانيه ان احنا نحمصه في الفرن، مفيش اي مشكله يعني، تمام اهو. ده كده العيش بتاعي والرز بتاعي على النار اهو. دي السبانخ بتاعتي اللي انا هحطها على الشوربه، تمام. هي جاهزه خلاص اهي، تمام. انا معايا هنا بطاطسايه هقطعها كده ايه مكعبات كده عشان احطها في الشوربه بتاعتي. بس عايز اقطعها بقى مكعبات صغيره عشان هي ايه هتستوي في الشوربه على طول، مش عايز اكبرها يعني، تمام اهي. والشوربه كده كده مش هتاخد وقت زي ما قلت لكم، لان العدس اوريدي مسلوق. ماشي، ممكن ننزل بمقادير شوربه العدس دلوقتي، تمام. تمام على الشاشه. وزي ما احنا شايفين معانا كوب عدس بني مسلوق، ومعانا حبه بطاطس وبصله مفرومه وكوب سبانخ متقطعه، ومعانا زيت زيتون ومكعب زبده. التتبيل بتاعنا هيبقى عباره عن مرقه دجاج وكمون وليمون وملح وفلفل. دي كده شوربه العدس بالسبانخ، تمام. اهي يا جماعه انا قطعت البطاطس مكعبات صغيره قوي عشان انا مش هسلقها، انا بس هنزلها في الايه في الشوربه وانا بعملها كده، فهي مش هتاخد وقت، تمام اهو. العيش طبعا هنا اهوت خلاص بيستوي، عايز يتقلب. الاستاذه المفروض تقول لي، بس هي قاعده مش عارف سرحانه في ايه اهو. بصوا يا جماعه خدت حست ان المكعب كتير، رغم ان انا حطيته برده كله في الاخر. الاستاذ محمد مركز، خلي بالك. تمام يا جماعه، يبقى كده العيش جاهز، البطاطس بتاعتي جاهزه اهي خلاص، تمام. عايز ابدا بقى اشغل الشوربه على طول. الفراخ كده كده جاهزه بتاعتي. اول بس ما ارفع العيش بتاعي خلاص اهو. تمام. ده كده العيش بتاعنا اهوت، انا هصفيه حالا اهو. يلا بقى هبدا ايه افرم بصلايه كده، علشان ايه الشوربه هتاخد بصل في الاول خالص كده. اهو يا جماعه، تمام. كده بصلايات مفرومه، جزء مش كتير قوي يعني، حاجه بسيطه اهو، نص بالظبط، تمام. ما كملتش بصلايه، تمام. ارفع بقى العيش بتاعي خلاص كده، هصفيه دلوقتي حالا. انا بقى معايا هنا الطاسه اللي هعمل فيها السوب بتاعتي على طول اهي. يلا حطيتها على النار. انا ممكن انقل الرز هنا بقى عشان ايه استخدم العين الاعلى دي بسرعه عشان انجز. تمام. يبقى انا كده ايه خلاص الطاسه بتاعتي على النار اهي. الرز بتاعي هنا اهوت، عايز اوطي بس عليه. ده الرز اهوت على النار يتردد براحته. العيش بتاعي خلاص جاهز اهوت، عايز اصفيه حالا اهو.
تمام. ده العيش بتاعي، ممكن اطلعه هنا كده. امم تمام يا جماعه. يبقى ده كده الايه، العيش بتاعنا. الطاسه على النار، هبدا انا بالشوربه على طول اهوت. يلا اهو. يلا ماده دهنيه بسرعه كده اهو. سنه زيت بسيطه. هنزل بالبصله اللي انا فرمتها، برنواز الصغيره دي. تمام اهي. ونبدا ايه، ندي تقليبه. تمام. مجرد بس ان البصلايه تتدبل كده، بس تدبل بس حاجه بسيطه، هننزل عليها بالعدس على طول. البصله زي ما احنا شايفين كده دبلت خلاص معايا اهي. معايا هنا بقى ايه، توم. سنه توم بسيطه كده، طبعا عشان انتوا عارفين ان العدس التوم اساسي فيه اهو. هنقلب كده تقليبه اهو. يبقى كده البصل والثوم تقليبه كده، وهنزل على طول بالعدس المسلوق اهو. ده عدس مسلوق جاهز. تمام اهو. ندي تقليبه اهو، ببصلايه مفرومه ناعمه مع معلقه توم صغيره مفرومه، نشوحها كده في ماده دهنيه، وننزل عليها بالعدس المسلوق كويس اهو. وهنزل بقى بالبطاطس في التوقيت ده، تقليبه برده كده. لا، العدس اللي ابو جبه انا قلت في الاول، عشان مش هيتضرب في الخلاط، هي هتتشرب كده. تمام اهو يا جماعه. انا كده ايه، عملت التشويحه اللي هي الاولانيه دي اهو. اهو ماشي. السبانخ هحطها ايه بعد ما الشوربه تغلي معايا شويه. انزل بقى بالبيون بتاعي ده، ونديها تقليبه كده جميله اهو اهي. ونسيبها بقى تغلي على النار. اول ما تاخد غلوه كده هنبدا ننزل عليها بالايه، بالسبانخ، وندي لها التتبيل بتاعها على طول. نبص على الرز كده، نشوف الاخبار ايه بتاعه الرز كده. بصوا الرز خلاص استوى وبقى ايه جميل. بصوا الرز بقى عامل ازاي اهو. شايفين ده كده الرز الابيض بتاعي بتاع الفته جاهز اهو خلاص. وانا العيش جهزته على النار خلاص اهو. مستحيل يلزق، مستحيل. مستحيل اهو يا جماعه. ده كده الرز بتاعي خلاص، انا هرفعه. عايز بقى ايه، اركب الصوص بتاع الفته بسرعه كده. يلا انا معايا هنا ايه، مايونيز. معانا هنا بصوا يا جماعه، هنزل بقى بالزبادي. ده زبادي اهو في الاول خالص، وهنزل على الزبادي ده بطحينه اهو. تمام. وتوم مفروم، وهعصر عليه ليمونه. زبادي وطحينه وتوم مفروم اهو، وليمون، عصير ليمون. تمام اهو اهو، زي ما احنا شايفين كده.
هنزل بقى اخفها بايه؟ المفروض شويه شوربه من اللي انا عملت فيها الفراخ بتاعتي، وشويه الملح وشويه فلفل. قلب الكلام ده كويس اهو. اهو يا جماعه بصوا. ده كده ايه؟ صوص الفته بتاعنا جاهز اهو. يلا بقى بسرعه اعمل الفراخ كده. السبانخ خلاص انا بعد ما ده غلي خلاص كده هبدا انزل بالايه؟ بالسبانخ. مجرد ان العدس يغلي كده غلوه ابدا انزل عليه بالسبانخ بتاعتي دي اهي متقطعه. ونقلب الكلام ده كده كويس تقليبه. الشوربه دي شتويه يا جماعه وجميله قوي، وتغيير بقى عن شوربه العدس اللي هي الايه؟ اللي هي الصفرا اللي بتتضرب في الخلاط دي وكده. دي جميله قوي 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 هتعجبكم. اهي بعد ما تغلي بقى وتتبل وكده هتبقى روعه. انا معايا هنا ايه؟ كسرولة كده على النار هعمل فيها الفراخ بتاعتي دي. الكسرولة دي هشغلها اهي. بصوا بقى هفرم البصلايه دي كده، بقيه البصله اللي انا اشتغلت بيها دي. عشان ايه؟ اهي. عشان البصل اللي احنا هنستخدمه في الفته هو هيبقى ده اللي هو المكرمل. هديله بس شويه سكر صغيرين كده هيبقى مكرمل على النار وانا شغال يعني. اهو ده كده البصل بتاعي. الطاسه بتاعتي على النار اهي تسخن. احط فيها ماده دهنيه، حته زبده صغيره وشويه زيت صغيرين كده. مكعب زبده مش كبير قوي يا استاذه عشان الدهون كتير كده غلط. ماشي. انا حالا خلاص الشوربه جاهزه انا هغرفها واقفل ايه الفراخ الفته على طول. اهو يا جماعه. انا الشوربه بتاعتي جاهزه اهي، والصوص بتاعي جاهز. على بقى ما ايه؟ ما البصل ده كده يتدبل بتاعي هبدا اتبل انا بقى هنا ايه؟ شويه مرق الدجاج كده، شويه ملح وشويه فلفل اسود اهو. تمام. ولو عندي بقى ايه سنه كريمه كده عايز اربط بيها مثلا، سنه كريمه صغيره كده اربط بيها. تمام. وابدا اقلب اشوف الاخبار ايه. تمام يا جماعه اهي. بصوا شكلها. احنا ممكن ننقل، معلش يا استاذه ننقل هنا. بصوا بس عشان ايه؟ النار هنا اعلى شويه اهو. دي كده الشوربه بتاعتي تاخد غلوه واغرفها على طول اهي خلصت. بصوا السبانخ اهي جميله فيها عامله ازاي اهي. وانا البصله هنا بتتبل على النار اهي. بصوا اهي ده شكلها. كده شوربه العدس بتاعتي جاهزه اهي خلاص. انا البصليه اتبلت خلاص معايا. هنزل بقى بالفراخ بتاعتي اللي انا فلتها دي على البصلايه اهي. تمام. ونقلب الكلام ده كويس. اهي يا جماعه. وننزل عليها بالايه؟ بالقرفه بتاعتنا اهي. اهي يا جماعه. يبقى كده البصلايه خدناها لفيناها كويس في الزبده على النار، ونزلنا عليها بالفراخ بتاعتنا، وبعدين نزلت عليها بالقرفه، قرفه بودر وقرفه عود اهي. وهنقلب. ده كده الفراخ بتاعتي خلاص شغاله تمام. الشوربه بتاعتي زي ما قلت لكم خلاص انا هبدا اغرفها خلاص اهوت. يلا هي كده جاهزه. فين المعلقه بتاعتي؟ جاهزه اهي. بصوا ده شكلها كده النهائي اهي.
هبدا بقى اغرفها كده. بصوا يا جماعه، دي كده ايه اول شوربه كانت معايا النهارده، اللي هي شوربه العدس بالسبانخ، اهي خلاص خلصت. تمام، ده كده شكلها. دقيقه هغرب بس الفته حالا، انا خلصت خلاص. دي كده الشوربه بتاعتي خلاص اهي. نغرب بقى الفته بتاعتنا، يلا. يلا نغرف الفته بقى خلاص، انا كده كده جاهز. يلا الرز اهو. تمام. اهو انا كده غرفت الرز في الاول خالص اهو، وافرده كده في الطبق كويس كده اهو يا جماعه. هنزل عليه بقى بالعيش بتاعي اللي انا محمصته خلاص جاهز اهو، والفراخ بتاعتنا على طول. حاضر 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 حاضر. العيش اهو يا جماعه، بصوا. تمام الشكل ده كده اهو. اي طريقه بقى بالنسبه للعيش، في كذا طريقه للغرف طبعا، انا هحطه بس في الاربع جوانب كده بالشكل ده كده، والفراخ احطها في النص وخلاص، يبقى احنا كده ايه خلصنا. تمام كده. ده كده العيش اهو خلاص خلص. تمام يا جماعه، الفراخ اهي يلا. تمام. الصوص بتاعنا اللي احنا عملناه الجميل. حالا حالا خلاص، انا خلصت خلاص اهو. بصوا يا جماعه، ننزل بقى بالايه، الصوص بتاعنا ده كده اهو على الفراخ اهو، زي ما احنا شايفين كده. ده شكلها. ومعايا هنا بقى ايه شويه حبوب رمان كده، رشه كده سريعه. بصوا اهو. ولو عندنا مثلا مكسرات، حابين نضيف مكسرات مثلا حالا خلاص. دي كده كانت الحلقه بتاعتنا النهارده يا جماعه. دول الوصفتين اللي كانوا معانا النهارده. كان معانا شوربه العدس بالسبانخ واديتها كيوبسات بطاطس، وكان معايا فته الفراخ اللي بالقرفه تمام، وخدت على الوش بقى رمان ومكسرات وكده. دول الوصفتين اللي كانوا معانا النهارده في حلقتنا. اتمنى يكونوا عجبوا حضراتكم، وان الاكل كان سهل وجميل عليكم. اسكم ان شاء الله بقى تنتظرونا في حلقات جايه كتير في برنامجكم مطبخ لايف على النايل مع الشيف رضا بالصوت.